كيفكم حبايبي؟ إن شاء الله تكونوا بصحة وخير وسلامة. اليوم بدنا نعمل وصفة طيبة وباردة ومشهورة كثير وإلها كمان طرق كثير. بدنا نعمل التيراميسو الإيطالي. هاي الوصفة في إلها أكثر من طريقة، واليوم رح أعمل واحدة منهم. هي مش الطريقة الأصلية لكن أقرب للأصلية. طعم غني في القهوة وباردة، فتابعوني وإن شاء الله إنها الوصفة بتنال إعجابكم وبتكون سهلة عليكم. أول شي بحمام مي، عندي طنجرة فيها كمية قليلة من المي، رح أحط عليها وعاء بحيث إنه المي ما تلمس الوعاء. وبعد هيك بدي أنزل 3 من صفار البيض. الوصفة الأصلية فيها بيض، فاليوم رح أعملكم الوصفة في صفار البيض. بس في مرحلة لاحقة رح نعمل وصفة بدون بيض إن شاء الله. وبعد هيك عندي نص كوب من السكر، بدي أنزل في نص الكمية، يعني ربع كوب من السكر في هاي المرحلة. رح نبدأ نطبخ صفار البيض لحتى نتأكد إنه السكر ذاب ونتأكد إنه الصفار انطبخ وتبستر معنا، وهيك بنضمن إنه ما في ولا أي بكتيريا يعني ما انقتلت في عملية البسترة. إذا عندكم ميزان حرارة بدنا نوصل صفار البيض أو هذا المزيج لدرجة حرارة 70. إذا ما عندكم بدكم تطبخوه على حمام البخار لمدة 10 دقائق، وإذا لمستوه رح تحسوا إنه الخليط ساخن وما بيتحملوا إصبعكم، ورح يفتح لونه ويصير قوامه أسمك مع الوقت. شايفين هيك بعد حوالي 10 دقائق هيك بيكون قوامه، ورح يسمك كمان أكثر لما بيبرد. ضفت عليه معلقة كبيرة من الفانيلا عشان الزفار البيض. وبعد هيك رح أنزل ب400 جرام من جبن المسكربون اللي حضرتها معاكم بالفيديو السابق. بتقدروا تستخدموا الجبن الكريمي العادي لكن ما بيعطيكم نفس الطعم، والوصفة الأصلية بيستخدموا فيها جبن المسكربون تحديدا لأنه طعمه بيجي شوي قشطي وأطيب من الجبن الكريمي العادي. وبعد هيك نزلت في باقي كمية السكر في هاي المرحلة. طبعا نسيت أحكي لكم إنه صفار البيض بيكون شوي بارد في هاي المرحلة، ما بننزل عليه وهو ساخن مباشرة. بقلب كل المكونات مع بعضها، نتأكد إنه السكر ذاب، وهيك بنترك الخليط على جنب. بعد هيك عندي 250 جرام من كريمة الخفق، أنا عندي اللي بستخدمها فيها نسبة سكر بعادي الكوب تقريبا. رح أخفق لحتى نوصل يعني 70%، ما بدنا تكون الكريمة كتير متماسكة، لا 70% خفق بيكون منيح، بتكون شوية لسه طرية. وبعد هيك بنزل بخليط الكريمة على خليط صفار البيض والجبنة. في الوصفة الأصلية بيستخدموا فيها كحول طبعا، بس هذا الشيء مش مسموح عنا. وكمان بيستخدموا بياض البيض، بيعملوا مارينج وبيخلطوا مع صفار البيض وبيكون ني. بس هاي الطريقة أطيب، استخدام الكريمة بتعطيكم نتيجة أطيب وأضمن، لأنه مش محبب نستخدم بياض البيض بدون ما إننا نبستره كمان. بعد هيك بالنسبة للقهوة عندي كوبين مي دافية، ضفت عليهم 3 معالق كبار من القهوة سريعة الذوبان ومعلقتين كبار من السكر. إذا عندكم قهوة إسبريسو أو ماكينة بتقدروا تعملوا القهوة وتغمسوا البسكوت فيها. إذا ما عندكم تقدروا تعملوا زي ما أنا عملت، عبارة عن قهوة سريعة الذوبان ذوبتها في كوبين من مي الدافية. واستخدموا كمية قهوة منيحة عشان تحصلوا على طعم قهوة حلو، خاصة إذا كنتوا بتحبوا لذعة القهوة أو طعمها في هذا النوع من الحلويات. عندي 200 جرام من بسكوت الليدي فينجرز، راح أبدأ أغطس البسكوت وبعد هيك أصفه. بتقدروا تغطسوا البسكوت تغطيسة سريعة بحيث إنه ما تكون خلال التقطيع شوي مش طرية على الآخر، أو بتقدروا تشربوها على الآخر، هذا ذوق شخصي على حسب أنتم ما بتحبوا. كمان بتقدروا تاخدوا حوالي فنجان من هذا المزيج تبع القهوة وتحطوه على خليط الكريمة، بيعطي طعم طيب، وتماما تتأكدوا من إنه ما في أي طعم ولا أي نكهة للبيض. وعموما إذا استخدمتوا نكهة فانيلا تكون منيحة طعمها، مش راح يطلع معاكم أبدا طعم البيض. بعد هيك بعد ما عملت أول طبقة من البسكوت راح أفرغ نص كمية الكريمة تقديريا بالنظر، وبعد هيك بسويها وبوزعها في القالب عندي. طبعا فيكم تستخدموا أي قالب أو أي بايركس موجود عندكم زي ما بتحبوا.
وراح أرجع أعمل كمان طبقة من البسكوت. طبعا هو في الوصفة الأصلية بيستخدموا البيض بدون طبخ، سواء الصفار أو البياض، وما عندهم مشكلة أبدا تكون نكهة البيض ظاهرة، بس هذا الشيء مش مرغوب عنا. فبنستخدم المنكهات. هم ما بيستخدموا فانيلا ولا أي شيء، بيكتفوا فقط في الكحول، لكن إحنا ضفنا الفانيلا عشان نقضي على طعم البيض. بعد هيك ضفت الطبقة الأخيرة من الكريمة أو البقية، وبسوي السطح وبنبرد التيراميسو ل6 ساعات أقل شيء. أنا تركته لليلة كاملة قبل ما إني أقدمه. بعد هيك بنحاول نسلك الأطراف بس للتقديم هاي المرحلة، لأني بستخدم أنا هذا القالب، لكن إذا أنتم بتستخدموا بايركس ما في داعي لإنكم تطلعوا القالب زي ما أنا عملت. رح أرش رشة من الكاكاو الخام، وهون ما تكثروا كاكاو عشان ما يعطي طعم مر. وهي كانت وصفتي لليوم، جدا جدا طيبة وشهية، إن شاء الله يا رب إنها عجبتكم. يا ريت إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك للفيديو، ويعطيكم ألف عافية.